زهير حسين، غريبة لو دهري رماني، من اهل وين هي؟ زهور حسين. من النجف. نجفيه ها؟ الله ما شاء الله عليك انت سيد، شنو السيد عقيل؟ والله صدق ماني المعلومات هذه، والله انا ما ادري عنها. ترى في العراق الاصيل. قناة زمان.